السلام عليكم البنات، كدايرين؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ونهار جديد، غادي نشارك معكم واحد ال commande وصلتني اليوم وغادي نحلها معكم. ها انتم غتشوفوا شنو هي مفاجاة. بقاو معايا ما تمشيو فين، حيت كنشوفها في بزاف في التيك توك، وقلت مع راسي والله حتى نجيبها حتى انا، حيت مهم. هانتوما غادي نحلها معكم تشوفوها. الصراحة ملي حليتها ماشي بحال اللي كنشوفوه في الفيديوهات، والله الا زوينة. ملي غتشوفوها نيت مباشرة والله الا زوينة، الواقع ديالها ماشي بحال الصور. هانتوما والله الا زوينة، وكاينه ب les tailles اللي بغات، زعما اللي بغات les tailles، كاين XL، كاين double XL، كاين المهم كاينه ب les tailles. ها انتم المهم غادي نستعملها شي 15 يوم وغادي نرد عليكم الخبار. انا غادي نديرها نيت هاد النهار نستعملها هاد النهار. ايوا هادشي اللي كاين البنات. هادي واحدة اخرى حيت جبت جوج، جبت منها جوج. ايوا مهم كنتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. اللي بغات شي حاجة مرحبا، اللي بغات شي حاجة مرحبا، اللي بغاتها انا غادي نحطها في اليوتيوب وغادي نحطها في التيك توك. اللي بغات شي حاجة مرحبا، هذا الفيديو هذا غادي نحطو ان شاء الله. المهم اللي بغاتها مرحبا. ايوا خليتكم على خير، بالسلامة عليكم، شكرا لكم بزاف، وكنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو هذا.